السلام عليكم خاوتي، واش راكم؟ لاباس؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم رانا في مدينة تقرت. Bon، قلنا نديرو فيديو خفيف. Bon، صباح جيت لهنايا. Bon، كيما هذه البلاصة لهنايا، باش نعطي لكم غير فكرة صغيره، هذا ال marché تاعهم هنا. انا جيت عند هذا الحانوت صباح، درت عنده la tournée. Bon، حنا نخدموا الاكسسوارات تاع الهاتف. Bon، عجبني التعامل تاعو هذا الانسان، قلت fin travail كي ينقص الغاشي نجي عنده وندير عنده فيديو. بسم الله. السلام عليكم. ها خويا الربيع ديما حاضر معايا، ال bras droit تاعي ديما حاضر. هذا هو مول المحل. السلام عليكم. وعليكم واش راك السلام. خويا؟ لاباس؟ راك مليح؟ والله في جنة نعمة. يا خويا، جيت عندك صباح، عجبني التعامل تاعك، وقلت fin travail تاعي، قلت باذن الله نجي نصور عند خويا فيديو خفيف. بارك الله فيك اخويا، ومرحبا بك دائما في تقرت. كاش ما يخصك رانا هنا، فطور، عشاء، بات، كل سنة هنا. يا خويا بارك الله فيك يا خويا. أيوة. والله غير حبينا نديرو هكا، نصورو هكا المحل تاعك. يا خويا، الحانوت راهو حانوتك. يا خويا بارك الله فيك. الحانوت راهو حانوتك. Bon، ها واش يبيع لهنايا، كيما التليفونات هنا كاين في الكوندور. سما هنايا راهو المشترك يجي لهنا راهو يصيب عنده le choix، يخير، عنده حتى تليفونات simples. كاين هكذا ring light. كاين ثاني في الريالمي، في الاوبو. كاين في ال simple هاك. سما les marques راهو عنده les marques. كاين ثاني في الايفون هكذا في المستعمل. شوف هاك الاكسسوار بس، خش ادخل شوف. كيما هنا les pochettes. هكا تبع تبع امشي. مرحبا، شوف حانوت حانوت، تبع براحتك. كيما هنا ثاني l'accessoire. سلام، مرحبا بك، مرحبا بك. كمل كمل. خويا تفضل تفضل على روحك خويا، تفضل تفضل خويا، الحانوت حانوتك. انا جينا للعرس وحضرنا شيء اسمه مرحبا بك. تقول ولا صح، عجبتني الشطحه عايز تحسن. ايوه. ما تقوليش عريس، ما تقوليش عريس. هو يقول لك. ابا. هو يقول لك. يا خويا بالبركة على خويا، بالبركة على خويا. هاي. تفضل ولادي ان شاء الله. 12 Pro شحال دار؟ 12 Pro 6 مليون. هاو الحانوت، درت لكم يعني جولة فيه. 290. جولة فيه. كاين ثاني حتى لهنايا. هاو صاحبي ديما قابض الكرسي. عنده les tablettes هنا. تسمى الحانوت راهو شغل متنوع لهنايا، تصيب le choix. انا عجبتني غير هذه ال vélo لهنايا. هذه ال vélo بالك نسومك فيها، هذه ال vélo نديرو فيها سوق ان شاء الله. خلاص. هذه vélo نديرو فيها سوق. هذاك 36 90. خوتنا درنا لكم فيديو خفيف، ان شاء الله يكون عجبكم. ما تنساو الناس اشتراك في القناة، وديروا لنا j'aime la vidéo هذه، وديروا لنا تعليق ايجابي. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخر. كان معكم حمزة من نبض جديد، وتهلاو في رواحتكم. سلام.